السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مرة أخرى في مدينة الدار البيضاء، العاصمة الاقتصادية المغربية الكبرى. وهنا بالضبط في الساحة ديال مسجد الحسن الثاني، طيب الله تراه، المسجد الأعظم هنايا ما شاء الله، معروف على الصعيد العالمي تبارك الله. كان يعني فيه الناس بزاف كتير، surtout حدا البحر كانوا الناس كيشموا الهواء ديال البحر. توحشنا بصراحة هاد النسيم ديال البحار، وجينا هنايا. صراحة ما كانش عندي programme، ولكن كانت بنتي في المعرض، كانوا نهار السبت عندهم واحد الزيارة للمعرض باش يشوفوا التوجه ديالهم ويشوفوا يعني الاختيارات اللي ممكن تكون، الآفاق اللي يمكن تكون مفتوحة لهم في المستقبل إن شاء الله. الله يعطيهم النجاح. إيوا بصراحة مشات هي وصاحبتها، وخفت مشاو مجموعة، وخفت عليها يمشي يطيح عليها الظلام ولا شي حاجة وما تعرفش، وقلت علاش لا، أنا السبت غادي نضحي، ما غاديش ننعس مورا العصر كيف ما العادة، وغادي نمشي منها غادي يفوج أحمد. وكانت فرحتي كبيرة فاش قبل أحمد يمشي معايا حتى هو، يعني غالبا تيقول لي لا ماما أنا مع صحابي، أنا الكرة، أنا هذا، ولكن فاش قبل قلت له معليش هذه العشية ديالنا إن شاء الله نمشيو. وفعلا مشينا كيف ما كتشوفوا. أنا ما بغيتش نشد هنايا الناس، كانت الدنيا عامرة بزاف، اللي جايب وليداتو واللي جاي هكا مع en famille مع العائلة ديالو، وكاين كذلك الطلبة، وكاين الناس اللي كانوا في المعرض كذلك جاو لهنا. انا كنت غنخلط عليها بصراحة المعرض، سحابني كاين كتب، كنت باغا نشري لها ولخوها شي بعض الكتب يعني اللي غتكون جديدة وفيها افاده لينا جميع، ولكن لقيتها خرجت من المعرض، ما كانش د الكتاب، ماشي معرض كتاب. صافي بقينا هنا شوية. فعلا هي كان احمد بعدا صوبنا واحد مولاي الطاجين لقيتو، اسراء مشات بلا غدا قضاتي بشي حاجة خفيفة، وانا واحمد كلينا حتى شبعنا الحمد لله. واحد الطاجين ما شهيتكم دارو السي احمد ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم اخوتي بحال هاد الخريجات اللي تيكونوا بحال هكا، صراحة ما قدرتش ناخذ السيارة ديال العمل، وفي نفس الوقت ما غاديش نقدر نجي انا، كيكون ازدحام كثير وكنخاف في الرجوع، نحصل تما وما كاينش فين تحطوها، يعني بزاف هاد الاحتمالات اللي درت. قلت اكتفيت بالطاكسي، ولو ان القضية طاحت شوية غالية. بنتي بوحدها خسرات، كانت هي مع الصديقة ديالها وانا عاوتاني مع ولدي، والطاكسيات الصغار تيكونوا شوية مكلفين. باش زوين الطاكسي بعدا كيعرف يسلك راسو، كيدخل في الدروبه. انا والله ما نعرف ندخل الدرب، صافي ما نبقاش عاقلة منين غندوز. ال localisation كتدوخ بعض المرات. ايوا قلت نمشي مرتاحة هنايا. صافي كيف ما كتعرفوا دائما كناخذ ال goûter، احمد كان هاز كوزينتو فوق ظهره. دينا شوية د الفاكهة ودينا، ما كنتش عواله بصراحة، ما صوبت حتى حاجة، خديت هادو من مخبزه زويونين، بال chocolat، petit pain chocolat. كما كتشوفوا، القهوة سخونة شربناها وصافي. بقينا شوية حتى العشية هكايا، واحد نص ساعة ولا ساعة بقينا هنا. واحمد قال لك لا كيفاش ما غنمشيوش لموروكو مول؟ قلت له لا ولدي راه بعيد وغنحصلوا تما وهذا. ايوا شفتو بحال اللي تقلق، هو الغرض ديالو بموروكو مول ماشي بهاد الساحة، لان déjà جينا ليها بزاف ديال المرات مرارا وتكرارا. وما تستغربوش الا سمعتوني كنمونطي هاد la vidéo والصوت ديال الدجاج، سمعوا. ايوا حتى انا خاصني يمكن ندير الدجاج. المهم اخوتي شربنا قهوتنا، شربنا وزدنا، واحمد سي احمد خدا ليا التليفون ومشات تكونسونطرا مع راساتو حنايا حدا les rochers كما كتشوفوا. حتى التصوير راه داروا هكا، افقي، شد داكشي اللي بغا. راه مسحت بزاف ديال les positions اللي دار، هو كيصور كل ساعة كيصور وجهه، مرة يصور رجليه، مرة. ايوا المهم اخوتي، كنت خايفة يمشي يطيح له التليفون في الماء او يديه لي شي واحد، راكم عارفين. وهنايا جيت من القنطرة الفوق كما كتشوفوا، صورت لكم البحر، المنظر رائع ما شاء الله. وفي نفس الوقت كنتفادى باش نشد الناس، تتشهي بصراحة هاد التبحيره هنا. كيكون هنايا يعني في في الصيف تيعوموا الناس هنايا في هذا البحر، ولكن انا كنخاف نجي لهاد البلايص، خصوصا بحر عين دياب تيقولوا كيغرقوا فيه الدراري بزاف. ايوا قلت لا، انا مولفه واحد البحوره. اي والله الله يلطف بينا والله يكتب علينا مكاتب الخير. نخليكم مع هذا المنظر الرائع. شكرا. حدسك حدسك تقلع حدسك. شنو نبقاو هنا؟ حتى بعدا نصور شوية. قلت غنمشيو. لا لا بعيد، طاكسي صغير نحصلو تما، ما كاينش اللي. والمهم اخوتي كما سمعتوا احمد ما بغاناش نكملوا الغروب هنا، قال لك ضروري نمشيو لموروكو مول، وقلت نغامر. الطاكسيات كيبقاو حتى لواحد الوقت، وفي نفس الوقت خدينا النمرة ديال المول الطاكسي، قال لي انا باقا حافظاها والله العظيم. قال لي لا حصلتو، عطاها لي oralement ما شاء الله. قال لي لا حصلتو عاوتاني عيطوا ليا، كانت معنا حتى واحد المرة حتى هي زادت هنا، قال لكم نديكم ما كاين حتى شي مشكل، عطانا الثمن كنا OK. الا لقيتو الطاكسي الله يعاونكم، ما لقيتوش عيطوا عليا في اي وقت نجي. اي والله يجازيه بخير. وهنا واحد المتنفس صغير الوليدات دايرين فيه زعلولات، دايرين فيه les jeux هكا، دايرين les motos الوليدات. المهم راكم كتعرفوا يعني المساحة ماشي كبيرة بزاف، ودايرين الوليدات فين يلعبوا. هاد الدريجات اللي بغا يتريني احمد بغا يطلع فيهم. وهنا يا خوتي انا سحبني غير بوحدي تيجي ال goûter تبارك الله، كاين العيالات، كاين اللي جايبين المسمن، كاين اللي جايبين الحلوى، جايبين الترموسات ديالهم، القهوة، الحليب. ايوا كل وحده حداها صاكها. اللي عنده الوليدات صغار ما يمكنلوش على قد الحال ديالو، ما يمكنلوش يمشي ياكل في المقاهي هكا الغالية، الا كان مسك عليه الله بصحتهم وراحتهم. كل واحد كيمشي على قدر جهده. كاين اللي ما تيوافقش على هذه القضية، تيقول لك لا وانتم ما يربحوا معاكم لا قهاوي لا مطاعم لا والو. ايوا مرة مرة راه تنمشيو، ماشي زعما قاطعين، ولكن الا كانت باستطاعتنا نديو شي شهيو من الدار ونقتصدوا، راه داك الفلوس غيمشيو في حوايج اخرين. وهنا خوتي راه انا شديت انا طاكسي صغير انا واحمد، لان الطاكسي ما غيهزش 4، وبنتي مورانا شدات الطاكسي هي والصديقه ديالها. وهنا خديت بعض اللقطات ما شاء الله. شوفوا الويلات هنا، الله يسعد الجميع والله يعطيهم الهنا وراحة البال. نتمنوا الخير للناس كاملين، نغبط ولا نحسد. ما شاء الله هاد المنطقة شحال زوينة صراحة. كنت باغا نمشي حتى واحد الموضع ان شاء الله من بعد ونصوروا معكم ان شاء الله واحد المكان، نخليوها مفاجاة باذن الله. خصني الوقت نمشي مثلا لحد بكري، يعني هين نتغداو ونشدو الطريق، ما نمشيش معطلة. هنايا راه خرجنا معطلين، يعني حتى تغديت في خاطري، وتقريبا حتى شي 3:30 عاد خرجت انا من الدار ولا 4، يعني كان الوقت متاخر. هنايا كنشارك معكم هاد اللقطات، سرعت الفيديو نقصت منه بزاف الاقتطاعات. ما شاء الله الدنيا زوينة والربيع والخضوريه، ولو انها في وسط المدينة هنا، ولكن تبارك الله مهلين هنايا في ديك الحدائق، اللي عنده شي جريدة مهلي فيها وديكورات، ما شاء الله تبارك الرحمن. ايوا خوتي اللي ضحكني هنا هو واحد السيدة حدا المسجد، قالت لي الا قدرتوا تمشوا على رجليكم راه موروكو مول غتزيدوا غير طوله وحده. والله العظيم زعما ما شاء الله، زعما كيفاش الناس كيفكروا. يمكن يسحبها حنا في عين دياب ولا ما ضرباتش الحساب، لان يمكن هي عندها الطوموبيل، جايبه السيارة مع وليداتها ما شاء الله مع الزوج ديالها. ولكن فاش قالت لي هاد المسافة غتضربيها على رجليك، وشفت شحال ضرب الطاكسي ومازال زايد، قلت سبحان الله كيفاش هاد السيدة كتخمم بحال هكذا. كتشوف معايا الولد صغير، ما عرفت ربما ما قصداتش، ولكن جاتني غريبة. والمهم اخوتي، كاينه اللي كيعرفوا كازا خلاص راه يعرفوا من المسجد الحسن الثاني حتى الماروكو مول. واش غتقدروا تقطعوها على رجليكم؟ جاوبوني في التعاليق. المهم انا ما نقدرش، خصوصا اخوتي انا ولفت من الخدمة للدار هكا، يعني مسافة محدودة في السيارة، ولفت العكز، يعني باش نتمشى خصني تمارين. شوفوا ما شاء الله الطريق كيفاش عامرة عامرة، يعني الطاكسي غادي وكيوقف. ولكن يعني الجو كان زوين في هذا النهار، كان مشمس، يعني ما كناش لابسين ثقال الحمد لله. دازت عشيوي زواون مختلف، جينا فينا الجوع، جينا فينا العيا، صيبنا الشهوات، عشينا ما شاء الله. المهم كانت واحد العشية مميزة. ان شاء الله مرة مرة نشارك معكم بعض الخريجات، ما تيخليونيش ولادي نتصور فاش كنكون خارجه معاهم. هنا راهي خطفت ديك اللقطات ما شاء الله. وهذا الشارع، الطريق ديال عين الدياب، واللي كيعرفوا كازا تبارك الله راه عارفين هاد الشوارع السمية بسميه. انا بصراحة ما عارفاش. هذا الشاطئ ديال عين الدياب راه معروف، فيه مقاهي، فيه يعني مطاعم فخمة، فيه البحر زوين. كنا جينا تبحرنا في هذا الشاطئ ديال عين دياب، ولكن يعني سنوات ما منين بديت نسمع يعني ان البحر تيكون هايج، وليت متخوفه، وحتى الطريق بعيدة. انا مشينا في الترامواي كيتعطل، والسيارة راه ما تتلقاو فين تركنوها، والناس اللي كيجيو هنا بالسيارة راهم ما عارفين بزاف، اللي قالوا لي وياكي تمشي بالسيارة. وهنا وصلنا الماروكو مول، وحيدت الصوت لان دايرين الموسيقى مجهده. كنا كيسحبنا غنلقاو la sirène وغنلقاو ولكن الحمد لله يعني درنا المحلات التجارية تما. وما نعاودش لكم يعني الغلا الغلا الغلا، يعني اللي غيتقدى هنا ما شاء الله خاصو يكون تيتوشي بزاف، عنده مدخول كبير، وكل واحد كيمشي على قدر الجهد ديالو. كاين شي ملابس بصراحة ما تستحقش هذيك الاثمنه، يعني ماشي الذوق ديالنا، وكاين شي حاجة ما شاء الله زوينة ولكن مبالغه فيها الاثمنه. هنايا الاسماك كما كتشوفوا، والناس كانوا بزاف. كنحاول ما نشدش الناس، كنحاول كيجيو تصوروا، كاين سياح ايوا صدعونا هاد الدجاجات ما خلاونا كاع نسجلوا الصوت الله يهديهم صافي. بقيت انا غندير الدجاج انا ان شاء الله، انا لا درتو انا داري مالح كلشي غادي يعترض. هو المهم ما بركة نشريوه واجد. المهم هنايا خليت بنتي كتسارى في ديك المحل التجارية هي وصاحبتها، ما غنتلفوش غنتلاقاو في نفس البلاصة. اما السي احمد بغاة يبقى طالع هابط في الدروج، ماما نطلعوا الفوق، ماما نزيدو نطلعوا الفوق، ماما عاوتاني نهبطوا لتحت. قلت له يلاه ها وليدي، وبقيت انا تابعه. الحاجة اللي زوينة هو ان فاش ديتو لبلاصه الالعاب الحمد لله بان ليه كلشي ديال الصغار. هنايا عرفت بان ولدي تبارك الله كبر ما شاء الله، لان فاش كان صغيور كنجيبو كيتعلق في ديك الالعاب زعلولات. هنا شديت لكم المنظر من الفوق ديال هذا l'aquarium، le grand aquarium. ما كاينش فيه بصراحة، كيكون تنوع بزاف د الحوت، وكيكون فيه احتفالات، كيكون مهرجانات. المهم دابا c'est calme، يعني كاينين هي الناس اللي بحالنا مشاو غير يتصوروا ويشوفوا، كاين اللي كلا تما، كاين اللي ما كلاش. الاكل غالي بزاف، يعني كما قلت لكم في ال live، des crêpes les simples، يعني واحد جوج معالق ديال الدقيق وشوية، هذا 39 درهم الحبة، ما غاديش تشبعك، يعني كل واحد خاصو على الاقل واحد جوج ولا ثلاثة الحبات، وحنا 4 personnes. ما انا خوتي نمشي جيت لداري ودرت لهم داكشي اللي بغاو الحمد لله. ولادي مدربه هكا، عندي القدر الحاجة نشريها، ما عنديش القدر الحاجة ما صافي غمضوا عينيكم. وهسي احمد الزعامه طالع هابط، والحمد لله بعدا ما طحنا ما والو، حنا راه مرودين على هاد les escaliers كيكونوا في محطة القطار ما شاء الله. سي احمد هنايا راه داي واحد اللبيسه، حنا راه صحابنا غيبرد الحال. دي واحد اللبيسه احتياطي، ولكن راه تبارك الله كان الجو سخون ما احتاجهاش. باش ما تسحابكمش راه ال sac عامر بالكوزينه، لا لا، كاين حتى الحويجات ديالو. ودينا حتى الاسراء، خفنا ليه يبرد عليها الحال، ما عرفتش صراحة شنو لبسات. هادشي اللي كاين اخوتي، فيديو مختلف شوية على المطبخ، وعذروني على التصوير، راه كنحاول نختصر وما كنشدش الناس على قدر المستطاع. صافي كما كتشوفوا هذا المكان فيه الالعاب، طبعا كلشي بالثمن ديالو، كل حاجة بالثمن ديالها. حنا فاش كان صغيورين الدراري كنحطوهم هنايا في هاد كنحطوهم هنا في هاد القفص وكنخليهم كيلعبوا، وكنمشيو وحنا نتقداو، ناس كبار هنا ومرت خويا ولا انا واختي، تنمشيو نتقداو وتنشريوهم شي حويجه، حتى تنجيو تلقاوهم صافي عياو باللعب، عاد كيمشيو يتزعلوا ولا يدخلوا شي لعبه اللي بغاو، ولا يطلعوا في داك الحصان ولا القطار. كما كتشوفوا القطار ها هو ما شاء الله، الوليدات فرحانين والموسيقى عالية. داكشي علاش انا ما بغيتش الفيديو يخسر بالموسيقى، كما وقع لي بزاف المرات كان نحذف داك الفيديو ولا كنخليه privé، بحكم ان كيرجع ليا عليه علامة حمراء، donc كيرفضوا ليا اليوتيوب، كنخليه privé. شي مرة كنحذف ديك اللقطة وشي مرة صافي كنخليه بحال هكا. صافي خوتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما شاء الله هنايا احمد بصراحة بان ليه كلشي ديال في الاخير شفنا واحد المكان سحبني كيصلحوه فيه التزلج، هذاك اول مرة كنشوفو يعني رياضة التزلج. وتا كنا خارجين قلت له ولدي ما فيا ما تمشي تطيح ولا شي حاجة، ودي ما قد على مشاكل، انت ما مدرب ما والو، عندك les patins à roulettes، بغيتي تلعب في الدرب لعب بعدا مأمن، ما نغامروش اولدي. وصافي هنايا قررنا باش نرجعوا. طبعا رجعنا في طاكسيات كبار، طاكسي كبير ديال البلايص، ما عرفت شحال البلاصة، يمكن شي 7 دراهم ولا. رجعنا للمدينة، ومن بعد في المدينة خدينا le bus، كان باقي الحال، كانت باقي 9 يمكن، ولو ان كيستغرق وقت طويل. خدينا le bus وجينا مرتاحين الحمد لله. خدينا le bus رخيص 5 دراهم في كازا، راها زوينة. ايوا الحمد لله حنا كنشوفوا حساباتنا. المهم في هادشي كامل بين الطاكسيات و les bus راه وصلت لشي 170 درهم. يا خوتي الطاكسيات صغار شوية غاليين، مع بنتي كانت تتنقل بوحدها قبل وانا بوحدي. فاش جمعنا الحساب لقينا شي 170، هي الطاكسيات ما فيها لا شهيوات لا حتى شي حاجة. في انتظار فيديو اخر نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.